أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. ما شاء الله. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ما شاء الله. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. سبحان الله. نحن نرزقهم وإياكم ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. الله. نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ما شاء الله. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. سبحان الله. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
الصمد أحسن أحسن. ما شاء الله في عمرك وفي صوتك. ما شاء الله. الله الصمد لم يلد ولم يولد. ما شاء الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. صدق الله العظيم.